يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج رسول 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 يا وفي العهد والذمم وحميد السعي والشيم أمين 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 آمين يا رسول الله يا عمدتنا يا إمام الأنبياء الأمنا خاتم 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 وصلاة الله خالقنا تتغاشى سيد الأمم مصطفى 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 أحمد المختار سيدنا عدد الأوراق والديام كامل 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 يا وجيه الدين والكرم
الكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 نبي